Devenir professionnel est une nécessité et non un rêve. La chaîne Devenir professionnel va vous faire bouger pour devenir des professionnels. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في درس جديد ديال لا كونطابيليتي جينيرال. اليوم غنخدموا على لي فاكتور افيك ماجوراسيون. فاش كنقول اي ماجوراسيون يعني واحد الزياده في القيمه ديال لا فاكتور، وكما سبق لي شرط لي في الحصص الماضيه ان الدرس ديال لا ماجوراسيون كينقسم بدوره لمجموعه ديال الدروس اللي هما تيفيا، ترونسبور و لي زومبالاج. لان فاش كنشري واحد المنتوج وكنخلص عليه الترونسبور و لومبالاج دونك غادي تزاد القيمه ديال لا فاكتور. الحصص الماضيه قسمنا شفنا لي زيليمون اللي كتخفض ليا اللي كتخفض من القيمه ديال الفاكتور اللي هما الربيع والرميز وريستورن. دونك اليوم غنركزوا على هاد العناصر اللي كتزيد من القيمه، والعنصر الاول هو التيفيا. من قبل ذلك هذا التذكير بعد العناوين ديالنا على مواقع التواصل الاجتماعي، وبالمناسبه تنشكركم بزاف على التفاعل الكبير ديالكم على هاد المواقع. aptnac.com الموقع الرسمي ديال لاشين دوفونير بروفيسيونيل. دونك ما تنساوش دونك ممكن تيليشارجيو الدروس ديالنا هنايا ودخلوا لي مايل ديالكم في النيوزليتر باش توصلوا بالدروس ديالنا بشكل على شكل دوري. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا ابوني لاشين. دونك غادي نبداو الدرس. معكم حسين الهماني من قناه دوفونير بروفيسيونيل، وكما دائما كنخدموا نحددوا لي سوبجيكتيف ديال هاد لا سيونس. لوبجيكتيف الاول ميتريزي لا نوسيون اي برينسيپ دو لا تيفيا. دونك الا ميتريزيت المفهوم ديال تيفيا غادي تسهل عليا لا كونطابيليزاسيون و لي كالكول ديال لي ديت ولا لي كريونس انفير ليطا en matière دو لا تيفيا. يعني نعرف هاد الدوله واش كتسالي التيفيا او لا انا اللي كنتسالها. الو فقط نضبط المفهوم، فهم مزيان لا تيفيا، كلشي فقط عباره عن واحد غير ابليكاسيون. نديرو بتي ديفينيسيون ديال تيفيا. La taxe sur la valeur ajoutée est un impôt indirect، ضريبة غير مباشرة. يعني la taxe sur la valeur ajoutée يعني الضريبة على القيمة المضافة. est un impôt indirect هو ضريبة غير مباشرة occasionné par l'intervention d'une dépense، يعني كيطبق على استهلاك et non par l'intervention d'un revenu، وماشي على الأرباح comme le cas des impôts directs. نحاولوا نشرحوا هاد الديفينيسيون على هذا الرسم التوضيحي. عندنا مجموعه ديال الشركات وعندنا واحد لو كليون. افترضوا هذه الشركه هذه غادي تعطي او افيكتيفمون الدوله. هذه الشركه هذه غادي تعطي لهذا لو كليون واحد المجموعه ديال لي مارشانديز ولا لو سيرفيس افيكتيفمون كي سوغا ماجورا افيك لا تيفيا، يعني غتزاد فيه القيمه ديال التيفيا. لان في التعريف تيقول لنا بان التيفيا كتطبق على الاستهلاك اوكازيوني بار لانترفونسيون دين ديبونس. الو بمجرد كنشري لنا واحد المنتوج خصني نخلص عليه واحد الضريبه. دونك هاد لو كليون غادي يعطي لو مونطون بلس لا تيفيا. الوغ الا شفتو نورمالمون هاد الضريبه لو بيرسيبتور ديال لي زامبو في المغرب هو تريزور اللي كيمثل الدوله. الوغ لو كليون هنا كيتعتبر لو رودوفابل، c'est-à-dire celui qui doit payer l'impôt. مي هنايا ما عطاش لامبو للتريزور، عطاه مباشره لونتربريز. لهذا هنا كتعتبر ان امبو انديريكت، لان الشركه هي اللي غادي تخلص تيفيا التريزور. دونك لو كليون هو لو رودوفابل، يعني هو اللي معني بالضريبه. لو بيرسيبتور هو تريزور الخزينه العامه. الوغ لونتربريز هنا كتلعب الدور ديال الوسيط او لا لانترميديير او لا لو كوليكتور ديال هاد لو بيرسيبتور اللي هو تريزور. كتجمع تيفيا وكتعطيها للتريزور. دونك لهذا كتعتبر هذه كتسمى ان امبو انديريكت. الوغ بالنسبه لوكا ديال لي زامبو ديريكت اللي هما لي غوليس كيتعطوا مباشره، يعني الضريبه على الارباح او الضريبه على الشركات على حسب النوع ديال الشركه. يعني كاين شركات اللي كيخلصوا لياه، كاين شركات اللي كيخلصوا لياس. في هذه الحاله هذه الشركه اللي كتخلص مباشره الضريبه ديالها للتريزور، ما كيكونش واحد الوسيط. دونك الا كان وسيط كتسمى ضريبه غير مباشره. ما كاينش وسيط ما بين لو رودوفابل و لو بيرسيبتور يعني اللي معني بالضريبه واللي غادي يجمعها. الوغ في هذه الحاله هذه كيتسمى ان امبو ديريكت. دونك هذا هو فقط تعريف بالتيفيا. دونك التيفيا كتطبق على الاستهلاك. الوغ العمليات اللي سميتو اللي كتطبق على تيفيا
هما لي زوبيراسيون دو ناتور اندستريال، يعني العمليات ذات الطابع الصناعي، كوميرسيال تجاري، artisanal الصناعة التقليدية، relevant de l'exercice d'une profession libérale à complément، يعني بمعنى آخر جميع العمليات اللي عندها واحد لو بوت ليكراتيف، في اللي جات عندها واحد الهدف ربحي وكتطبق في التراب داخل التراب الوطني، كنخلصوا عليها واحد الضريبة اللي كتسمى لا تاكس سور لا فالور اجوتي، او لا الضريبة على القيمة المضافة. الوغ من هنايا غادي نحددو بان الصادرات اللي كنصدروا للبلد الاخر ما كنخلصوش عليه لا تي في، لان التي في غنخلصوها في البلد لاش غادي نصدروا السلعه. دونك لي زامبورطاسيون، الواردات اللي كيدخلوا للبلد وهما اللي كيطبقوا عليهم تي في. La TVA n'est pas supportée par les entreprises même si ce sont elles qui la paient au trésor. شفنا في الرسم التوضيحي اللي فات بان رغم ان الشركه هي اللي خلصت التيفيا، مي في الحقيقه ما خلصتهاش من جيبها، مي لو كليون هو اللي خلصها، وهذا هو اللي كيتسمى برانسيب دو نوتراليتي دو لا تيفيا. يعني كان نوتراليز، كاين واحد الحياد في التيفيا. هذا البرانسيب هذا غادي نشرحوه بواحد الرسم توضيحي. ناخذ واحد المدينه اللي فيها مجموعه ديال لي فابريكون دي ريفوندور، وعندنا لابيتاسيون اولا مجموعه ديال لي كليون. ناخذ واحد المنتوج غيتباع، غيدوز في واحد السلسله ما فيهش لا تيفيا. عندنا لو فابريكون غادي يبيع لو ريفوندور، والريفوندور غيبيع لواحد الكونسوماتور فينال. الوغ ناخذ غير رقم بيداغوجي 100 درهم. الوغ اور تاكس يعني ما فيش تيفيا، لو ريفوندور غيزيد لي 50 درهم وغيبيع للكونسوماتور فينال. دابا غنشوفوا فاش كتكون الضريبه. لو فابريكون غيبيع ب 100 درهم اور تاكس بلس لا تيفيا 20%، دونك القيمه كتولي 120. الوغ لو ريفوندور باش تحصل على هذا المنتوج خاصو 120 درهم، وهو بدورو خصو يزيد واحد لا مارج بينيفيسيير. يعني افترضوا مثلا غيبيع ب 150 درهم اور تاكس بلس لا تيفيا، غادي يولي الرقم 180 درهم. علاش؟ لان درنا فقط 150، زدناها 20% ديال 150 درهم اللي هي 30 درهم. الوغ لو كونسوماتور فينال خلص 180. دونك الا شفتو ما بين 150 و 180 زادت القيمه. دونك فاش كيكون لا تيفيا، اول استنتاج ممكن نستنتجه بان التيفيا كتخفض من الاستهلاك، لان زدتي 20% على داك المنتوج، 20% ديال القيمه ديالو، دونك قيمه كبيره. هنا دابا غادي نشوفوا داك لو برينسيپ دو نوتراليتي دو لا تيفيا. الوغ لو فابريكون خصو يرد 10%، باردون يرد 20 درهم لو فابريكون التريزور. يعني هاد القيمه هادي ديال 20 درهم ماشي ديالو، مي خصو يعطيها للبيرسيبتور اللي هو الدوله ولا التريزور. الريفوندور هو خلص 20 درهم لو فابريكون وخدا 30 درهم من الكونسوماتور. غادي نديرو 30 ناقص 20 درهم اللي عطا، دونك غيعطي للدوله 10 دراهم. الوغ الكونسوماتور فينال هنايا هو اللي يخلص 30 درهم، 30 درهم ديال تيفيا اللي تزادت في هاد السلسله كامله نزلات فوق راسو. يعني علاش؟ لانه هو اللي كيتعتبر لو بوين دو شوت دو لا تاكس. دونك لو كونسوماتور فينال هو اللي كيخلص ديك القيمه ديال لا تيفيا. دونك هذا فقط اللي كيتسمى لو برينسيپ دو نوتراليتي دو لا تيفيا، يعني اخر واحد كيبقى هو علاش كتسقط ديك القيمه ديال لا تيفيا، وغالبا هو لو كونسوماتور فينال. دابا غنشوفوا انواع ديال الشركات باش نقدر نشوفوا الشركات اللي عندهم الحق يكيبيرو هاد لا تيفيا. دونك par ailleurs et vis-à-vis de la TVA on distingue trois catégories d'entreprises. Les entreprises exonérées, ce sont des entreprises dont les opérations entrent dans le champ d'application de la TVA. يعني هاد les opérations ديالهم كيدخلوا في المجال ديال التيفيا، mais échappent au terme de disposition express de la loi article 7 8 9 de la loi de la TVA. mais لعدة اعتبارات قانونيه وعندنا مجموعه ديال النصوص والقوانين اللي كتنظم هاد المساله هادي، كيكونوا هاد les opérations معفيين من la TVA، وهادو عندهم بزاف ديال اهداف اقتصاديه. عندنا les entreprises non assujetties, ce sont celles qui n'établissent pas de facture et qui par conséquent n'ont pas le droit de récupérer la TVA qu'ils règlent à d'autres entreprises assujetties à l'occasion de leur achat. عندنا شركات اخرين ما عندهمش الحق يديروا لا ريكوبيراسيون ديال لا تيفيا، وهادو كيتسموا
دي زونتربريز نون اسيجيتي. اللي كيهمنا حنا دابا حاليا في الكونطابيليتي هما دي زونتربريز. يعني لي زونتربريز اسيجيتي سو سون celles qui ont la possibilité à facturer la TVA. يعني عندهم الحق يديروا ليتابليسمون ديال لا فاكتور ويدير لك لا TVA في يعني غادي وضع لا TVA في الداخل ديال لا فاكتور، وبالتالي غتخلص عليه هو غيديكلاريها للتريزور. يدو ريكوبيري سيل كيلز اون بيي لور فورنيسور، وغادي عنده الحق يريكوبيري ديك TVA اللي كان كيخلص لي فورنيسور كما شفنا في الرسم ديال لو فابريكون الغوفوندور والكونسوماتور فينال. الوغ كما قلنا لي زونتربريز اسيجيتي هما اللي مهمين بالنسبه لنا حنايا في الكونطابيليتي حاليا. Ces entreprises sont obligées d'établir une déclaration de la TVA et la régler au trésor. بما انهم كيتعتبروا الوسيط او الكوليكتور، يعني تيجمع TVA خصو يديكلاري داك المونطون ديال TVA للتريزور. الدوله حددت لهم الوقت ديال الديكلاراسيون اون فونكسيون ديال الشيفر دافير. فاش كيكون الشيفر دافير فايت مليون درهم يعني 100 مليون سنتيم، خصني نديكلاري TVA اللي جمعت كل شهر. يعني انا كنبيع في العام كنبيع اكثر من 1 مليون درهم، دونك هنايا كل شهر خصني نبدا نديكلاري TVA. الا كنت كندير اصغر او يساوي من مليون درهم دونك غنديكلاريها كل 3 شهور تريمستريالمون فقط. دونك التوقيت ديال الديكلاراسيون هو اون فونكسيون ديال الشيفر دافير انويل، يعني شحال كنبيع في العام. فاش كنحدد التوقيت فاش غنبقى نديكلاري، واش مونسيولمون ولا تريمستريالمون، الوغ الدوله عطاتني لا بوسيبيليتي نختار اونتر دو ريجيم ديال الديكلاراسيون. اما غادي ندير ريجيم دونكيسمون، هنايا par définition seule la TVA encaissée totalement ou partiellement est intégrée dans la déclaration. يعني في الديكلاراسيون كنديكلاري فقط TVA اللي شديت، اما لا TVA اللي باقي عند لي كليون ما كنديكلاريهاش. نشوف في مثال، ناخذ كليون واحد لا كليون 1 ريغلومون بار شيك بانكير، هذا خلصني بار شيك بانكير و 30000 درهم تي تي سي يعني تو تاكس كومبريز. TVA هي 5000 درهم، وباش نرجع من يعني نحصل على هذا المونطون هذا فقط غنقسم على 1 لوطو اللي هو 20%. 1.20 غيعطيني هذا المونطون، يعطينا لور تاكس، وبالتالي غادي نقدر نلقى سميتو نلقى TVA لو مونطون ديال TVA اللي هي 5000 درهم. لو كليون نيميرو 2 سميتو بعت لي واحد المجموعه ديال المنتوجات ب 30000 درهم مي اكريدي، دونك مازال ما خلصني TVA تا هو عنده 5000 درهم. الوغ لو مونطون اللي غادي ندير سولون لو ريجيم دونكيسمون غنديكلاري فقط 5000 درهم للدوله، لان هاد 5000 مازال ما توصلتش بها، باقي كاين عند لي كليون اكريدي. هذا كيتسمى ريجيم دونكيسمون، وهذا اغلب لي زونتربريز هذا هو النظام اللي كيخدموا عليه. مي كاين واحد لو ريجيم اخر كيتسمى ريجيم دو ديبي. Sur la demande des entreprises assujetties peuvent être autorisées à déclarer la TVA ديال la facturation. يعني في هذه الحاله فاش كندير ريجيم دو ديبي غنديكلاري 10000 درهم، يعني غير كندوز اي حاجه دوزتها في الفاكتوره في الفاكتوراسيون او درت لها فاكتوره ديالها، غادي اوتوماتيكمون نجمع الحساب ديال TVA اللي جمعت عند لي كليون كاملين وغادي نديكلاريهم للتريزور. دونك الطريقه باش كنديكلاريو وكيفاش كندوزهم هي اللي غادي نشوفوا في سميتو في الفقره ديال لا كونطابيليزاسيون. دابا هنايا فقط اللي خصني نعرف بان TVA كنديكلارا سوا مونسيولمون ولا تريمستريالمون اون فونكسيون ديال الشيفر دافير. وعندنا بالنسبه لي زونتربريز جوج ديال لي ريجيم دونكيسمون و ريجيم ديال ديبي، لان في لي زيكزيرسيس فاش كيعطيوك مجموعه ديال لي زوبيراسيون كيحددوا لك الشيفر دافير وكيحددوا حتى بعض المرات لو ريجيم دونكيسمون، لو ريجيم اللي هو مطبق من الشركه. الوغ ملي كيحدد لو ريجيم خصك دائما دير اتونسيون باش تعرف لو مونطون اللي غادي ديكلاري باش ما يكونش عندك الخطا في الكونطابيليتي. غادي نجيو الان نشوفوا لي طو د لا TVA. الوغ بالنسبه لي طو نورمال سو طو فيكسي 20% pour les biens et les services non soumis à des taux او طو ريدوي او اكزونوري. يعني بالنسبه كاين اللي هما اكزونوري معفين من TVA 0%، وكاين دي طو اللي هما ريدوي يعني قل ما كنخلصوش 20%. الوغ باش نسهلوا علينا الخدمه فقط كتحفظ غير هادو اللي عندهم لي طو ريدوي اللي هما 7 10% و 14%. نشوفوا لي برودوي اللي هما داخلين في داك لوطو ديال 7%.
هما les ventes et livraisons portant sur l'eau livrée au réseau de distribution publique ainsi que les prestations d'assainissement, la location de compteurs ديال الماء وديال الضوء, les produits pharmaceutiques, les fournitures scolaires, الحليب, الصابون. دونك هادو الا شفتو كاملين منتوجات دو برومي نيسيسيتي. دونك الدوله اش كدير كتحاول تخفض من القيمه ديالهم باش المستهلك ما يتضررش. وكاين منتوجات اخرين اللي هما اكزونوري ما كنخرجوش عليهم اصلا تيفيا، فقط تشجيعا من الدوله باش يعني تكونوا، لان اصلا الضريبه الهدف ديال الضريبه عامه هو التوزيع العادل ديال الثروه. يعني كناخذوا الثروه، كناخذوا مجموعه ديال الضرائب يعني مجموعه ديال الشركات ومجموعه ديال المستثمرين، وكنعاودوا نديروا لها اعاده التوزيع باش ما يكونش التفاوت الطبقي. دونك يعني الخدمات العموميه اللي كنتحصلوا عليها كنتحصلوا عليها بالمجان رغم الكاليتي ديالها. يعني حنا تحفظنا على الجوده ديالها سواء كانت مزيان ولا ضعيفه، دونك في الاخير كتبقى دائما بالمجان. وهنايا كنجيبوا الفلوس ديال يعني باش كنخلصوا هاد الخدمات عن طريق الضرائب، سواء الضرائب المباشره او الضرائب الغير مباشره. عندنا ضريبه اخرى هي 10%، هما لي زوبيراسيون دو فورنيتور دو لوجمون رياليزي بار لي زوتيل، بحال الشكل ديال لي زوتيل. عندنا لي كونسيرف دو ساردين، سكار، لي بات اليمونتير، لي زوبيراسيون فينانسيير بحال الشكل ديال لي بنك، بروفيسيون لي زوبيراسيون دو بروفيسيون ليبرال ا كاركتير جوريديك بحال الشكل ديال الخدمات ديال لي زونورير ديال لي زافوكا 10%. عندنا 14% بالنسبه لي زوبيراسيون دو ترونسبور دو فواياجور et de marchandises, l'énergie électrique, les prestations de services rendues par tout agent d'assurance. زبده 14%. دونك فقط ملاحظه، هاد لي طو يعني كاين المنتوجات اللي كيطبق عليهم مثلا 10%، لان القانون الماليه كيتبدل كل سنه. ممكن العام الاخر تلقاه في 7% ولا تلقاه تزاد في 14% ولا ممكن يكون حتى 20%. دونك هاد المنتوجات كيتغيروا على حسب النظره وديك لا فيزيون جينيرال ديال الدوله واش علاش كتبحث هي اصلا. دونك بالنسبه نتوما في ليكزيرسيس ما كيكونش عندكم مشكل، لان ديما في ليكزيرسيس محدد لو طون اللي هو مطبق. مي في الدومين بروفيسيونيل دونك هذا هو التخصص ديال الفيسكاليتي. ممكن ترجعوا يعني الا باغي تزيدوا معلومات اخرى ترجعوا للدروس ديالنا في الفيسكاليتي. من اللي كيهمنا حنا في الكونطابيليتي تعرفوا على لي طون اللي عندنا، الوقت فاش خصنا نديكلاري تيفيا، ولو ريجيم اللي هو معطيني في لي زيكزيرسيس. فقط هذه العناصر هو اللي خصنا نتعرف عليهم باش نقدر ندوز للمرحله ديال لا كونطابيليزاسيون. وهذا هو اللي غادي نديرو ان شاء الله في الحصه الماجيه. ان شاء الله نديرو لا كونطابيليزاسيون ونحسبوا لي ديت ولا لي كريونس اونفير ليتا. دونك كنتمنى نكون توفقت في الشرح ديال هذا الدرس. دونك ما تنساوش الا عجبكم هذا الفيديو هذا توضعوا سوا دي كومونتير، كليكي على جيم او لا تبارطاجيه باش يمكن يستافد اكبر عدد ممكن من لي زيتيديون. دونك لاشين دوفنا بروفيسيونيل كنتمنى لكم التوفيق في المسيره المهنيه ديالكم، وموعدنا ان شاء الله الحصه المقبله، والسلام عليكم.